أدهم الله يرضى عليك، افتح بلا ما اخلع الباب. ارجعوا لورا. لك يا عمو أدهم ليش هيك عم بتساوي؟ شو صاير لك؟ ولك شو صاير لك يا أدهم؟ معقول؟ مرة هيك تعمل فيك؟ لا بتخليك لا تاكل ولا بتشرب، تعمل هيك فيك بحالك؟ ليش؟ أدهم يا أدهم يا أدهم يا أمو أدهم لك يا فهمية يا فهمية جيبي وصلي بسرعة فهمية بسرعة. أنا رايح جيب الحكيم بسرعة بسرعة ما صار. يا أمو أدهم يا أمتي هاي بصلي حلو يا خاتي أدهم يا أمو يا أمو. من أنت مو أكيد؟ والله مشي ثلاث أيام يا حكيم. لا لازم ياكل ليقدر يوقف على رجليه، واذا ما اكل راح يموت لا سمح الله. فعل الله ولا فعلك. هلا دغري بيقولوا يحطوا له اكل. ان شاء الله معافى نصربي. يعطيك العافيه حكيم. سلامة قلبك يا عمو، سلامتك تقبرني. الله يعافيك يا اخي. قومي ليلى لفهمية تحط له لقمتين ياكلهم، هيك قال الحكيم. لا يا مولا لا تقولي شيء لفهمية، لا بدي اكل ولا بدي اعيش. يا مولا ليش هيك عم تعمل فينا؟ ليش؟ يا مولا بدي سع خدي يا ياسين. لا حول ولا قوة الا بالله، رجعنا لسيرة بطيخة. يا مولا ما راح اكل غير من ايدها لما ياسين. انا هذا الحكي ما فيني اسمع. تقبرني انا رح اروح لعند مياسين بذات نفسي وجيب لك اياها لعندك لهون، بس على شرط انك تاكل. اي اختي باكل باكل بس من ايدها لمياسين. قولي لها ادهم بده اياكي قربان الله خليها تجي. يا مو ليش هيك عم تعمل؟ جيبوا لي مياسين. انتي اللي بدك تمشي على كيفي مو العكس. لسه ما صرت مرتك. حياتك رح تصيري. ما في شيء بصير غصب عني، عم تفهم؟ ولك بده يصير ولا تكبري راس احسن ما اكسر لك يا ولد. ما بدي. ما بيهم عليك يا حبيبتي. شو هاد؟ شو هاد؟ شفتي؟ شفتي شو عم بيصير؟ ما بينشف هدول الا اذا قصيت لك شعراتك. معناتها امي ما عاد في داعي تشتغلهم بالبيت. مثل ما بدك بلا ما تشتغلي هون بالبيت خدامة هيك ليش عم تبكي مياسين؟ ومين قصر لك شعرك هيك؟ أمك. وليش أمي لا تقصر لك شعرك؟ مشان أمي ما تشتغل عنكم. كل ما بقول لحالي إنك غيرهم وإنه ممكن يطلع فيك خير وصير مثل ما بدك ترجع وبتخليني أقول لك فشرت. لمين هي فشرت بيك؟ لمين؟ بقلك لسه عتقوليها بنت من المليان يا بنت الخدامة وبيع الكعك. ما يسمح لك تطلعي من البيت يا عايبة. أنا عايبة وما لك مرباية كمان. تتركي جوزك الملقوح بالفرشة وبتطلعي وأبصر مع مين كنتي وين رحتي؟ لا لهون وبس. عم بتشككي بشرفي وبخلاقي؟ أمولا يكون عندك شرف بالأول. عم بتمدي إيدك علي. والله والله لو افتحك بين الخلايا يا كلبة يا واطية إيدك وما تعطيه.